مشاهدينا، ترغب النساء الحوامل بصوم شهر رمضان المبارك، ولكن الانقطاع الطويل عن الطعام والشراب ممكن يضر أحيانا أو يضر الجنين، وخصوصا في حال وجود مشكلة صحية عند حدا منهم. تماما ورد، واستشارة الطبيب المختص اللي بنحكي عنها دائما ضرورية قبل ما تصوم الحامل لمعرفة إذا ممكن تصوم أو لا. عن هالموضوع رح يكون حديثنا مع الدكتور شادي خلوف الاختصاصي بالأمراض النسائية. أهلا وسهلا فيك دكتور، مساء الخير رمضان. أهلا يا دكتور، رمضان عليك كريم. يا رب. بدنا نذكر كل اللي عم يتابعونا إنه الأرقام اللي بلشت تظهر أسفل الشاشة مخصصة لتطرحوا أي سؤال على الدكتور المتخصص بفقرتنا لليوم، فبلشوا ما تترددوا بالاتصال فينا. دكتور، مثل ما ذكرنا بالمقدمة، يعني بعض النساء الحوامل فعلا بيحبوا يصوموا، مزبوط. خاصة إذا وضعهم الصحي بيسمح، مشان ما يقضوا الأيام اللي راحت عليهم. فيها المرأة الحامل تصوم أو لا؟ هلا الصيام الحمل هو ثلاث اقسام، هو ثلث اول وثلث ثاني وثلث ثالث. كل ثلث له تغير فيزيولوجي يعني خاص بهذا الثلث الموجود، وبالتالي نحن الصيام مسموح به عند سيدات الثلث الاول بدون ما يكون عندهم مشاكل صحيه تمنع حدوث يعني او يعني انه نحن هالسيده تقدر تصوم. اما الثلث الثالث مثلا فنحن ما بنفضل ابدا انه السيده خلاله تصوم ابدا. هلا الثلث الثاني الحقيقه هو يعني بين حسب كمان وضع السيده، وضع الجنين، كميه السائل الامنيوسي، السيده عندها ضغط، عندها سكر، عندها مشاكل كلويه، لانه احنا بنعرف انه الصيام اثناء يعني او الصيام بشكل عام بيحرض احيانا مشاكل كلويه، الحصيات، صح. الانتانات، وبالتالي نحن ما فينا انه نسمح بالصوم عند اي سيده، يعني سيده عندها مشاكل حامل وعندها مشاكل حصيات كلويه، انا ما بيناسبني انه اذا صار صيام وتحرض يعني خلينا نقول الكريزات الكولونج الكلوي انه صعب علي اقدر اضبطها، وبالتالي ما كل السيدات مسموح لهم الصيام، ولكن من يسمح لهم يعني اول شيء بالصيام لازم يكون هذا الشيء تحت الاشراف الطبي. يعني السيده لما بدها الحامل لما بدها تنوي تصوم لازم تسال طبيبه قبل هل انا بقدر صوم ولا لا، ولنحدد كمان الفتره بين الفطور والسحور شو لازم يكون فيها تناول أطعمة ومشروبات حتى نحن نقدر الفترة اللي نصوم فيها الساعات الصيام تكون بشكل مريح أكثر. خلينا دكتور بما أنك فتت بهذا الموضوع نحكي عن المرأة الحامل يلي كل أمورها تمام، صحتها جيدة، صحة الجنين جيدة، وبدها تصوم، حابة أن هي تصوم، في اتخاذات أو إجراءات لازم تتخذها خلال هذا الشهر، وخاصة نعرف أن الحامل في كثير من الفيتامينز بدها تاخذها، ممكن يكون في أدوية معينة كمان لازم تاخذها، فشو الأكل الصحي أو الإجراءات اللي لازم تتخذها خلال هذا الشهر؟ هلا أهم شيء بموضوع الصيام هو السوائل، بمعنى انه احنا الفتره وخاصه نحن بفصل هلا ولو نحن بالربيع، بس نحن الربيع وحراره تشابه حراره الصيف صحيح. وبالتالي وبالاضافه لانه عندنا ساعات طويله من الصيام يمكن توصل لحد 14 ساعه واكثر شوي، وبالتالي نحن هالفتره القصيره اللي هي بين الفطور والسحور لازم يكون فيها دعم بكميه كبيره من السوائل حتى يكون الجسم بالفتره الصيام مرتاح اكثر. تمام. ولحتى نتفادى المشاكل اللي بتنتج عن نقص هي السوائل. اما سيده بتقول لي انا بدي صوم وانا ما بشرب سوائل، بتاخذ كميه كبيره من السكريات بهي الفتره بين الفطور والسحور، والاكل شوي هيك يعني ملعبج، مانو منظم. لا، لازم يكون عندنا خضار وفواكه بكميه جيده، لازم يكون عندنا بروتين مدروس، لازم يكون عندنا سوائل بكميه كبيرة. يعني هي السوائل دكتور من دون ما يكون في صيام قديش يعني الدكتور اول كلمه بيقولها للسيده الحامل انه شرب كميه كافيه من المي خلال النهار. هلا لما نحن بنقول سوائل نحن قصدنا اساسا على المياه. تمام. لازم يكون بالحمل وخلال فتره الصيف او فتره فيها ارتفاع درجات حراره لازم يكون بين لتر ونص لترين سوائل، وممكن يكون احيانا اكثر من هيك، بالتالي نحن عم نحكي على 6 ل 8 كاسات من الماء مي بالنهار. هلا نحن ولو شربنا 4 كاسات، ما نحن بالاكل عم ناخذ كمان سوائل، وبالتالي نحن على المينيموم لازم يكون عندنا بين 4 ل 6 كاسات مي بهالفتره بين الفطور والسحور. اما صيام عند حامل ما بتتناول ابدا سوائل على بحجه انه انا ما بحب المي، ما بحب السوائل، وبنروح بدل ما نشرب مي بنروح على سوائل من نوع ثاني اللي هي العصائر اللي فيها كميه كبيره من السكريات،
لازم يكون حتى موضوع العصائر مدروس، صح. لانه السكريات فيه بتكون عاليه جدا. تمام. لو هو غير محلى بسكر صناعي 100%. ممكن اصلا سكر الفواكه بنسبه كثير عاليه يعمل مفعول عكسي. طيب دكتور، نرجع نذكر انه الاسلام هو دين يسر. 100%. بس شكت السيده باذى جسدي على نفسها او على الجنين ففورا لازم توقف صوم طبعاً. وتتناول مغذيات. خلينا نروح للاعراض اللي تنذر السيده الحامل واللي عم تصوم، يعني ابح لها الطبيب بالصوم وشافت حالها قادره تصوم، اذا صار في عرض او عرضين شو الاعراض اللي لازم فورا تتنبه لهم؟ هلا في اعراض مرتبطه بالحمل، وفي اعراض مرتبطه بالجسم الانسان بغض النظر عن حامل طبيعي. ولا لا. يعني في شخص ممكن عم يصوم، سواء سيده او يعني رجل او سيده، سيده ما أنا حامل، عم تصوم وصار عندها هبوط سكر شديد، فما فيها تكفي صيام. هلا نفس هذا العرض خذه حطه على حامل، رح يكون اشد ورح يكون مزعج اكثر ورح يكون مؤذي اكثر للسيده وللجنين، خاصه اذا عم نحكي نحن عن ثلث ثاني، او سيده صامت بغض النظر عن راي الطبيب بالصيام اثناء الثلث الثالث من الحمل، اصرت انه هي تصوم. انا احدى السيدات يعني بالرمضان الماضي وصل ضغطها ل 22 و23 واضطرينا نعمل لها ولاده مبكره بسبب يعني ارتفاع توتر شرياني شديد، لانه ما عم تاخذ الدواء لانه هي بحاله صيام، فاضطراب صار بالدواء وصار يعني ما مشكلة. بعرف شو بدي احكي، يعني بنرجع بنأكد انه ما في داعي توصلي حالك لهالمواصيل. لهالمرحله هذا حكينا. يعني موضوع الحقيقه لازم يكون في استشاره طبيه قبل شهر رمضان لنشوف احنا هل نحن بنقدر نصوم ولا لا، ويكون هذا حتى كل يوم بيوم ونحن عم نشوف شو الاعراض اللي عم تجينا. يعني سيده بالثلث الاول من الحمل اللي نحن بنعتبره نسبيا اسهل ولكن فيه وحام، يعني ممكن يكون اعراض لحام قاسيه جدا، والسيدات اللي عندهم حمول سابقه بيعرفوا احيانا شو يعني الوحام القاسي، اللي هو اقياء شديد، غثيان شديد، عدم تقبل اي نوع من انواع الاطعمه حتى على مدار النهار. هاي بتصوم بسهوله. ما هي اصلا صايمة خلقة. هي بحاله صيام. هلا في بعض السيدات وحامهم بسيط ومقبول بيجي الصيام مريح لهم اكثر حتى، فيعني هون بخلي الطبيب هو اللي يقيم، وخلي السيده تسمع هذا التقييم بشكل واعي اكثر لحتى نوصل بهذا الحمل لبر الامان. طيب دكتور، خلينا نبلش بوجبه الافطار يلي هي اكيد اساسيه ومهمه جدا، وكمان طبعاً. على السحور، يعني ما في 100%. خلاف على هذا الموضوع، وخاصه بالنسبه للحوامل. يعني كيلو، بس هي المعلومه تبع كلي عن اثنين لا اكيد لا. ما نصح. طبعا. فشو هي يعني الاطباق المناسبه او فينا نقول يعني الوجبات اللي لازم هي تاخذها خلال فتره الافطار لحتى تخليها تصوم لساعات طويله؟ هلا لازم يكون في شوربه. هلا نفس الاطعمه اللي بينصحوا فيها يعني بالعموم؟ اصدقائنا اللي بيشتغلوا بالزملاء اللي بيشتغلوا بالتغذيه، تمام. واطباء الغدد اللي بيحكوا كثير بنوع الوجبات ونوع الاطعمه، هي فينا نقول نفسها، ولكن مع بعض التعديل بانه كميه السوائل تكون اكبر. يعني ناخذ كميه اكبر من الشوربه، ناخذ كميه اكبر من وانا بفضل الشوربات اللي فيها الخضره اكثر. يعني الشوربه اللي فيها خضار خضراء هسه مفيده كمان اكثر. الطبخ ما يكون فيه اكثر مقالي، يكون اكثر هو الحقيقه اكل خضره مسلوقه مع لحمه حمراء مسلوقه او مشويه، يكون نحن نبعد عن المقالي قدر الامكان ونعتمد على السلق او الشوي باي شيء عم نطبخه، مع مثل ما قلنا انه يكون في شوربات. السلطات اللي هي فيها قدر من الخضار، نحاول الملح يكون مضبوط قدر الامكان. هلا في سيدات عندهم ارتفاع توتر شرياني، احنا ما بننصحهم بانه يصوموا، ولكن اذا صاموا لازم بدون ما نعرف، فلازم يكون يعني ما في نسبة الملح يعني شبه معدومة يعني بالأكل، شبه نوصل للصفر. هلا بالإضافة خلصنا وجبة الفطور، لازم يكون عندنا لحد السحور سناك كل ساعتين، يعني شيء خفيف تاخذه هي السيدة، قطعة يعني خضرة أو قطعة فاكهة لحتى تقدر تدعم حالها لبين ما توصل لوجبة السحور اللي هي معروفة. وجبة السحور ما يكون لازم فيها سكريات، ما لازم يكون فيها كمية عالية من الملح. البروتين هو الشيء الأساسي لازم يكون موجود ليقدر الجسم يصمد مع سوائل كمية كافية بهي الفترة. تمام. طب دكتور، حضراتكم بتوصفوا للنساء الحوامل مجموعة من الفيتامينات والمعادن والمكملات الغذائية، هدول ضروريات لتاخذهم لصحة الجنين وصحة نفسها. امتى لازم تاخذ هالفيتامينات؟ يعني هي الافضل كان صباحا، هلا بين الافطار والسحور اي وقت هو الانسب؟ هلا ورد الحقيقه في مدرستين اصلا بموضوع المتممات الغذائيه او الفيتامينات.
المدرسة بتقول ما لهم داعي أبدا ونكتفي بمراقبة هذا الموضوع عن طريق التحاليل. لما في نقص شديد ندعمه. ومدرسة ثانية بتقول لا، نحن مو ضروري التغذية تكون كافية فخلينا ندعمها من الأساس. هلا نحن هون فينا نلاقي حل وسط اللي هو برمضان، بشهر رمضان المبارك، انه نحن اذا السيده بدها تصوم ومسموح انها تصوم، اذا نحن مش شايفين انه الخضاب والكالسيوم والفيتامينات بشكل عام بالجسم ضمن الحد الطبيعي، فينا اما نوقف هي الادويه اذا كان السيده عم تقدر بفتره بين الفطور والسحور تاخذ غذاء كافي، او انه تاخذ هي الادويه بعد الفطور. لانه هي يفضل هي الادويه تتاخذ مع الطعام وليس قبل الطعام. وبالتالي يعني بدها تنزحل اوقات الادويه كلها مثل الساعه البيولوجيه كلها صار في تنزحل انزياح. كلياتها لهي الفتره. فاللي كان تاخذه على الفطور الصباحي رح تاخذه على الفطور الرمضاني وهكذا. تمام دكتور، خلينا بس هيك نحكي سريعا عن الام المرضع، قديش مهم هي تاخذ كميات كبيره من السوائل طبعا. ففتره الصيام ممكن تكون صعبه عليها، هل ممكن انه هي تصوم او لا؟ هلا كمان بنقسمه يعني شريحتين، سيده ولدت من شهر ومن شهر ونص او شهرين، وبالتالي هي ما زال حليب الام هو الغذاء الاساسي لهذا الجنين او الوليد، خلينا نقول ما بقى جنين. او هالطفل لو ما بقى جنين. انا هون الحقيقه ما بفضل انه يكون في صيام، بفضل انه الا اذا السيده عندها استعداد تاخذ كميه سوائل كافيه وكبيره، وصعب شوي احيانا. هلا اذا سيده صارت هي عمر الولد صار اكثر من 6 اشهر، فصار بيقدر عنده اكل اخر بياخذ حليب، فصارت كميه الحليب الام اقل، هون موضوع الصيام صار ما في مشكله مع الاهتمام بكميه سوائل. فلذلك تبقى هي السوائل هي حجر الاساس بالصيام، سواء عند حتى يمشي الصيام بشكل مريح، سواء عند المرضع سواء عند الحامل. اوكي دكتور، ختاما في بعض النساء لينظموا الدورة الشهرية أو يأخروها بشهر رمضان المبارك، فبياخذوا حبوب منع حمل مثلا أو بياخذوا حبوب ليقدروا يصوموا يمكن بروجسترون، لأنه بنعرف نحن الصوم للمرأة الحائض غير مسموح وغير مقبول. فشو رأيك بهالأدوية؟ أثرها السلبي على الدورة الهرمونية عند المرأة؟ هلا إذا بنقول أثر سلبي، هو ما في أثر سلبي، بس هو قد يكون في أثر جانبي على جسم السيدة. في سيدات هن بالاصل ما بيستعملوا هي الادويه، هلا ممكن استعمالها الفجائي بشهر رمضان يسبب لهم ازعاج، قلق، توتر، يمكن تنفيخ وزمه بالجسم ما يقدروا يتحملوا. فانا بفضل اذا بدنا نبلش فيه، اذا ناويين ناخر الدوره نبلش فيه قبل شهر رمضان لنشوف هو مناسب للجسم ولا لا، لنلحق نبدله قبل ما نفوت على شهر رمضان. ولكن هو بالمبدا نحن عندنا خيارين، عندنا البروجسترون الطبيعي وليس الصناعي، انا ما كثير بحبذه، او نروح على الاوسي اللي هن مانعات الحمل الفمويه. اما هذا او هذا حسب جسم السيده شو بيتقبل وشو هي يمكن عندها تجربه بانها تتناول، وهل في مضاد استطباب لان تاخذ هذا الدواء ولا لا اصلا. بس بالمبدا ما في مشكله باستخدامه. طيب معناتها استشاره الطبيب اولا واخيرا هي يعني شغله كثير مهمه باي دواء بدنا ناخذه او باي اجراء نحن بدنا ما نعتمد على اجارتنا صحيح، وجارتنا وقرايبتنا وشو صار معهم. دكتور شادي خلوف، بدي اتشكرك كثير على وجودك معنا لليوم. رمضان كريم، اهلا وسهلا فيك. شكرا لكم. رمضان شكرا كثير لك يا دكتور. شكرا يا ورد.